معك انبوكسين. عندك انبوكسين. يا جماعة طلع عبارة عن 4 عدسات. 4 عدسات من انيماكس. تعالوا نشوفهم. طلعوا عدسات من الشركة الجميلة هايدي انيماكس. انا يا جماعة لون عيوني عسلي، بس انتم عارفين ان لون عيوني جراي من اللينسز. اوكي، فانا اخترت الوان شبيهة للون اللي انا بحبه. هاد لون اسمه اماندا بلو، وهاد اسمه وش ثواني طوكيو بلو، وهاد ثواني واين بلو، وهاد يا بنات ثواني ميلكن بلو جراي. اوكي، طبعا راح انزل لكم لينك الموقع مشان تجيبوا منه العدسات لانها من سنغافورة. العدسات متاحة للإمارات والسعودية وقطر وسلطنة عمان والكويت والبحرين. معاهم راح انزل لكم كمان كود خصم 15% لكل من يستخدم كودي، كود اسمه يارا، وطبعا راح انزله لكم مشان تستخدموه، عليه خصم 15%. والعدسات راح اصور بيها فيديو تيك توك وراح تشوفوها عليا لايف بقى.